السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس إن شاء الله غادي نتكلموا على les actions quotidiennes، يعني الأفعال أو الأنشطة اليومية اللي كيقوم بها أي واحد فينا بشكل اعتيادي يوميا. بدأ على بركة الله. chaque matin، يعني كل صباح، je me réveille tôt، يعني أستيقظ باكرا. je me réveille tôt، tôt يعني باكرا. je me réveille، le verbe se réveiller يعني كنفيق بكري. كل صباح كنفيق بكري. اللي كان ما يفيقش بكري غادي يقول je me réveille tard، trop tard. alors je me réveille tôt، كل صباح كنفيق باكرا، استيقظ باكرا. je me lève à 6h30، يعني أنهض مع 6:30. اللي كنقول جو مو ريفي يعني كنفيق، بمعنى كنفتح عينيا مبقيتش ناعس. جو مو ليف يعني أنهض من فراش. جو مو ليف à 6h30. je me lave les mains et le visage، يعني أغسل يدي ووجهي. je me lave les mains et le visage. هاد ليزيكسبرسيون يعني أي واحد يعني كيطبقهم يوميا، وأي واحد محتاج باش يقدر يجيه واحد لوكا فين يقول هاد ليزيكسبرسيون. je me peigne les cheveux، يعني كنمشط شعري. je me peigne les cheveux. je prends mon petit déjeuner، يعني كناخد فطوري، بمعنى كنفطر. فضلت باش نحاول ندير هادشي شويه بنوع من الترتيب، ولو ان كاين في الواقع اللي كيغير شويه ديال الترتيب، ولكن عموما يعني حاولت باش نعطيهم واحد ترتيب عام، ترتيب ديال هاد الأحداث أو الأفعال اليومية. جو بخون مون بتي ديجوني يعني كناخد فطوري، بمعنى كنفطر. جو مو بغوس لي دون، يعني أغسل أسناني. جو مو بغوس لي دون، بطبيعة الحال جو مو بغوس لي دون افيك لا بغوس اي لو دونتيفريس، يعني بالفرشاة ومعجون الأسنان. جو مابيي يعني كنلبس ملابس ديالي. جو مابيي، لو فيرب سابيي. جو مابيي يعني كنلبس اللباس ديالي اللي غادي نلبس، ملابس ديالي. جو برون مون كارطابل، بالنسبة إلى كنتي تلميذ أو طالب غتقول جو برون مون كارطابل. إلا كنتي موظف أو لا يعني عندك شي خدمة غتقول جو برون مون ساك ولا كومسا بحال هكدا. جو برون مون كارطابل يعني أحمل أو لا آخذ محفظتي. إي جو في أ ليكول، وأذهب إلى المدرسة. بالنسبة للتلاميذ والطلبة. اللي كيخدم غادي يقول جو في أو طرافاي. نتمنى تكونوا استفدتيو شوية من هاد التعابير اللي هي متداولة. دابا غادي نشوفو اوتر اكسبريسيون، يعني شي تعابير اخرى اللي ممكن يستعملها الواحد بالاضافه لهادو اللي شفنا دابا. تقدر تقول جو مو دوش. جو مو دوش يعني كندوش، كناخد واحد الدوش. جو مو دوش يعني هادي تقدر تزيدها مع الاخرين اللي شفنا. تقدر تقول جو مو كواف، حنا قبيله قلنا جو مو بيني يعني كنمشط شعري. تقدر تقول جو مو كواف. جو مو غاز. جو مو غاز هذه بالنسبة للذكور. جو مو غاز يعني أحلق لحيتي أو دقني، أو يعني كنحسن اللحية ديالي بالدقن. جو مو غاز، لو فيرب غازي، بيان سور غازي.
جو مو ماكي هذه بالنسبة للإناث. جو مو ماكي يعني أضع المكياج. جو مو ماكي لو فيرب سو ماكيي، أو بيان يقدر يكون تا هو ماكيي إلا كان شي حد آخر اللي كيدير المكياج. جو مو ماكي يعني كندير المكياج. جو مو موش هذا لو فيرب سو موشي. جو مو موش يعني أمسح خصوصا أنفي بأن موشواغ. داكشي علاش كنقولو سو موشي جاية من موشواغ، منديل يعني كنمسح بواحد المنديل غالبا الأنف. باقي واحد الحالة أخرى نهضرو عليها هي درتها على شكل ملاحظة غومارك. Pour parler de l'hygiène corporelle quotidienne, je peux dire globalement je fais ma toilette. غادي نشرحها شوية. يعني بارفوا مثلا بلا ما تقول هاد لي فراز كاملين اللي هنا ذكرناهم، الا بغيتي تهضر على كل شيء الوغ بور بارلي يعني باش نتكلموا على ليجيان كوربوريل، على النظافة الجسدية اليومية، النظافة الجسدية ليجيان كوربوريل كوتيديان اليومية. باش نتكلم على هاد النظافة الجسدية اليومية جو بو دير جلوبالمون يعني يمكن ليا نقول بصفة عامة بلا ما نذكر هاد لي فراز كاملين، يمكن ليا نقول غير جملة واحدة، نقول جو في ما تواليت. جو في ما تواليت راه فيها كلشي ديال النظافة، فيها جو مو غاش، فيها جو مو كواف، فيها جو مو ماكي، فيها جو مو دوش، فيها جو مو موش، فيها جو مو لاف لي مان اي لو فيزاج، فيها كل ما كيتعلق بالنظافة تقول جو في ما تواليت. نتمنى تكونوا استفدتوا شوية معنا. اللي استفد معنا يحاول يدير واحد جيم فضلا وليس امرا، ويكومونطي شي تعليق اللي بغى، ملاحظة ولا اي حاجة ولا فكرة ولا مرحبا. يرجى الاشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. نتمنى نكون عند حسن ظنكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.